واخيرا جبت الاير فراير. نجربها مع بعض ونشوفها بقى، ونشوف القلبان اللي عاملاه الاير فراير بقى، وبدون نقطة زيت، والاكل هيطلع متحمر وحلو. ونشوف بقى ايه الدنيا بتاعتها دي كلها. اول حاجة هي معاها شبكة كده من جوه، وانا جايباها حوالي جايباها 5 لتر ونص. والحلة بتاعتها كبيرة يعني بتشيل كمية حلوة. هنا بقى نشغلها مع بعض. واول حاجة طبعا لازم تشيل الاكياس والحاجة اللي جواها، ومع طبعا شهادة ضمان. لازم تجيبها نوع معروف عشان يبقى لو فيها اي حاجة تعرفي تصلحيها. هنا اول حاجة معاكي التايمر بتاع الحرارة والوقت، اللي هو الزرار اللي فوق دوت. بنظبط منه الوقت، هنسوي مدة قد ايه والحرارة. وهنا بقى بتنقصي وتزودي زي ما انت عايزة من الزرارين اللي في الجنب دول. وفوق بقى عندك برنامج للسمك، برنامج للحمة، للبطاطس، للفراخ، للكيك، كذا برنامج يعني حلوين. تظبطي بقى الوقت اللي انتي عايزاه، وتحطي بقى البطاطس او البانيه او الحاجة بتاعتك. انا هنا حطيت بقى بطاطس، وحطيت لها رشة زيت واحدة بس، اللي هو يعني مش مكملة معلقة زيت. وهسيبها حوالي 15 دقيقة، وهطلعها في النص واديهم تقليبة كده. وبعدين نشغلها تاني. انا كده شغلتها على 15 دقيقة. هتستوي شوية، وبعد كده تطلعيها تروحي مقلباها تاني وتحطيها عشان تتحمر كويس كلها. وهنا عندك بقى بيقولك تنبيه ان انت تشيل الاكياس، وتحافظ عليها ان انت ما تستخدميش فيها اي معلقة او اي سلكة او حاجة. انت بس تستخدمي فيها سيليكون، وتستعملي الليفة عشان ما تبوظيش التيفال بتاعها. وهنا البطاطس بعد ما استوت حوالي 10 دقايق، قلبتها وهدخلها 5 دقايق كمان. وبعد كده نشوفها بقى بعد ما خلصت بقت عاملة ازاي. كده خلاص البطاطس خلصت معايا، وبرشة زيت واحدة بس يعني مش مكملة معلقة زيت، كانت استوت وطلع حلوة. بجد عجبتني وحلوة. وهنجرب بقى فيها كذا حاجة مع بعض. بصوا البطاطس مستوية، وبرضو لونها كده حلوة وهتوفر لنا بقى في الزيت الايام اللي احنا فيها دي. زيت طبعا غالي، وكمان اللي عايز ياكل الاكل صحي فدي كمان من غير زيت، وممكن تحطيش زيت خالص. بس انتي بتديها بس تلميعة كده خفيفة برشة زيت، عشان يطلع برضو فيها سنة كفر كده من القرمشة. وكمان هعمل بقى فيها مسقعة. طبعا احنا عارفين البتنجان بيشرب قد ايه زيت، والمسقعة بتبقى طالعة فيها زيت كتير. تعالوا بقى ندهن البتنجان كده بعد ما قطعناه دهن زيت بسيطة خالص، برضو اقل من معلقة. وقطعته وهندخله بقى الاير فراير، ونسيبه حوالي 20 دقيقة او 15 دقيقة. انا الصراحة يعني قعدته 15 دقيقة بس في النص كده يعني 10 دقايق. وبعدين فصلت وقلبته وشغلت الاير فراير كمان 5 دقايق. طلع معايا زي ما انتوا شايفين كده. حمرنا البتنجان من غير نقطة زيت، اللي هو يعني حاجة لا تذكر. احنا عارفين قد ايه البتنجان بيشرب زيت. بس كده عجبتني جدا. هجربها معاكم بقى في حاجات تانية كتير، ونعمل فيها بقى فراخ مشوية وحاجات حلوة. يا رب يكون عجبكم الفيديو. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير. وكنت معاكم مطبخ لينا. باي باي.